مساء الخير متابعيني وأصدقائي، معكم الموزع خاتشيك آدم. الفيديو هذا راح يكون عبارة عن بروجكت قاعد أحضره يسهل على الموزعين عملية التوزيع. راح أسولف لكم شوية على البروجكت هذا. ما راح نتطرق إلى شيء موضوع سعر أو شيء، هذا راح يكون طبعا يعني لاحقا راح تعرفون السعر والتفاصيل كلها راح أكتبها تحت الفيديو إن شاء الله. والبروجكت يعني راد له كم يوم وإن شاء الله يجهز. الفكرة هي إنه أنا قاعد أجهز إيقاعات تكون عندك أنت في السيج باليوزر لايبراري في برنامج الستايلوس، يكون عندك الإيقاعات جاهزة. أكيد كلنا عندنا الإيقاعات الغربية اللي هي تجي من ضمن المكتبة، من ضمن البلاجين في مكتبة البلاجين، او يكون انت عندك ايقاعات غربيه تنزلها من الانترنت. وطبعا الاغلبيه بنفس الوقت عندهم الايقاعات الشرقيه. البروجكت اللي انا قاعد اسوي شنو اللي قاعد يسهل عليك، يعني شو هو اللي يسهل على الموزع الشغل. الايقاعات يعني كلنا نحتاجه، والايقاعات مبعثره اولا، وثانيا عندك شيء عالي الصوت الليفل وشيء واطي الكواليتي ضعيف. فأنا أول شيء راح أوحد النقاوة الكواليتي للإيقاع. ثانيا الليفل راح يكون تقريبا ليفل واحد ماسترد. الإيقاعات تجيكم على ليفل بحيث مو شيء ضارب يكون، وشيء ثاني يكون عندك لو ليفل، ليفل واطي. ثالث شغلة الإيقاعات راح تكون هي عبارة عن 3 باكجات. الباكج الأول يكون اللي هو الإيقاعات العراقية، الباكج الثاني الإيقاعات الخليجية، الباكج الثالث يكون بالشرقي اللي هو المصري التركي. كلها موجودة داخل البروجكت هذا، داخل الملف اللي هو راح يعني أعلن عليه إن شاء الله. الإيقاعات راح تكون تتراوح من 60 إلى 75، يعني بهذه الحدود. وراح يكون الإيقاعات هذه عبارة عن، خلينا نقول على تقريبيا إنه يكون الإيقاع الواحد مثلا الهوا يكون 3 أنواع، الشوبي يكون 3 أنواع، بالخليجي البندري أو الإماراتي أو الرومبا حريمي أو الشعبي يكون 3 إيقاعات. بلس راح يكون انه انت عندك اضافة، راح يكون انه انت عندك اللوب زائدا الدرامز. طبعا بعد ما اشغل الاوديو راح اسمعكم شنو اللي اقصده. راح يكون انت عندك الدرامز المبرمج صحيح مع اللوب، زائدا الكونتايز. يعني شوفوا كم نقطة. اولا الليفل، انه الليفل ماكو شيء عالي وشيء واطي. ثاني شغلة انه عندك انت الايقاعات ماسترة، يعني ميكس ماسترد كاملة بنقاوة واحدة وممتازة جدا، وراح تسمعون الكواليتي ان شاء الله. ثالث شغلة انه انت عندك مع كل لوب مبرمج لك اوريدي عن الدرامز، وهذا يختصر عليك. يعني انتم امكانياتكم معروفة، قسم حتى اشطر مني بالبرمجة، وقسم مبتدئين يتعلمون، واني نفس الشيء يعني اتعلم من غيري. لكن كل واحد إلى طريقته وإلى روحيته وإلى خبرته والتكنيك بالتوزيع وبالبرمجة وبكل شيء. فمخصص وقت كبير لهالمشروع هذا، وإن شاء الله الله يوفقنا ويوفقكم أنتم. الإيقاعات مثل ما قلنا فيها نقاط كثيرة راح تستفاد منها، الكواليتي، النقاوة، كل هذه الأمور راح تستفاد منها. بلس انه انت عندك قلنا الدرامز والبركشن، او مثلا لوب، عجبنا نخلي لوب، اي لوب يكون بركشن مع اللوب الثاني بنفس الوقت ارفقها يعني اثناء العمل. اذا لقيت شيء حلو مع ايقاع معين راح اضيفه. النقطة الثالثة انك انت بهذه الايقاعات تقدر تلعب السرعة المعروف عن الستايلوس، انه انت تغير السرعة، تخف يعني تسرع او تبطئ حسب البروجكت، لانه احنا ماخذيها على برنامج يتقبل هذا الشيء، انه يسرع لك اللوب ومحولة هي اوريدي الى ميدي. فراح اسمعكم الايقاعات، واكيد انتم اللي راح تحكمون. يعني مو انا اللي احكم على الايقاعات، انتم اللي راح تحكمون ان شاء الله وتعجبكم.
والفكرة هي حلوة ونافعة جدا. فراح يكون انت عندك فولدر ملف داخل الستايلس، مجرد ما تستدعي انت تحطها باليوزر لايبراري بالسيج. لما تخليها راح يكون انت بعد ما عندك ايقاعات مبعثرة يمين والشمال، تدور على الايقاع البندري ربع ساعة او نص ساعة، لا، راح تعرف انه عندك فولدر كامل بها. تفتح الفولدر راح يكون عندك 3 فولدرات مكتوب عندك إيراكي، جولف، خليجي، الشرقي مكتوبة بالإنجليزي أو بالعربي whatever. عموما راح نسمع ناخذ فكرة عن الإيقاعات. أول شيء إيقاع البندري اخترته أني وماخذه على السرعة 88. راح نسمع الدرامز، بعدين يفوت اللوبس اللي هي تبلش من التراك الأول. التراك الأول التفعيلة اسمعوها زين، انتبهوا لها، تختلف عن الثاني. الثاني يختلف عن الثالث، فاريشنات مختلفة. الرابع يختلف عن الخامس. التراكين هذول الأخيرة انسوليهم هذول التراكين هي عبارة عن إيقاع ثاني، إيقاع الهوا. لكن راح نسمع البندري بداية من الدرامز، من التراك الأول هذا، أو أول داتا، أول ميدي داتا موجودة. نسمع. اوكي. السرعة كانت 88، نقدر نسرعها نسويها 94 او اثناء الشغل. راح اسمعكم اياها، خلنا نرجع. اوكي العفو، ثواني بس. 94. اوكي نسمع. صارت نسرعها 100. أو نبطئ نسويها 80. أوكي ماشية صح. وطبعا أكو نقطة معينة، يعني الشغل لما يكون اللوب مقصوص بطريقة صحيحة وقاعد اللوب فيت 100%، لو بطأت، لو نزلت الدرجة، يعني هي كانت السرعة الأساسية اللي احنا ماخذها أني، اللوبات اللي مستدعيها هي سرعة 85 وليس 88. أنا بلشت بها 88. لو سوينا اللوب على سرعة 50، نسمع. طبعا انت ما راح تحتاج بهذه السرعة، يعني راح يكون خلينا نقول على سرعة 68. اوكي نسمع. اوكي نسرع، نشتغل 110 مثلا او 120. نسمع. اللوبات ما بها أي قطع أو أي ضربة، ونظيفة 100%. الريليز اللي ردت أنا أوصلكم إياه الفكرة، الريليز النوطة نظيف جدا، بحيث ما يكون عندك أنت قطع في تغيير السرعة. طبعا أنت ما راح تغير السرعة بهالدرجة، بس أنا بس للتوضيح بطأت كثير وسرعت كثير. أوكي ناخذ سرعة 110. راح نشتغل الهوا، الإيقاعين اللي هو سويتهم كنموذج، نسمعهم. اوكي صار عندكم فكرة على نقاوة الإيقاعات وكل شيء. وإضافة إنه مثلا هسه احنا إذا رجعنا البندري، أنت البندري هذا الدرامز اللي أخذناه اللي كان مثل ما قلنا بالبداية كان على سرعة 88. اوكي نسمعه، تقدر تسوي كوبي عادي وتسمعه ويا اللوب.
اوكي، صار عندكم فكرة كافية عن البروجكت وعن اللقاءات، عن الكواليتي. طبعا كل الكواليتي راح تكون، يعني كل اللقاءات راح تكون بهذا الكواليتي، العفو، وبنفس النقاوة والليفلات متوحدة إن شاء الله. يعني لهنا ينتهي الفيديو. وفي حلقات ثانية أنتوا خليكم متابعين. أنا موعدكم بحلقة إنه كيف تبرمج الكمانات أو كيف تخلط الكمانات، ليس البرمج عفوا، كيف إنك أنت تعمل يعني المزيج من الكمانات حتى تحصل على نتيجة حلوة وتشتغل بيها أغنيتك. وفيديو على إنه كيف تختار المكتبة أو المكتبات القوية في حال إنك أنت مبتدئ وتريد تبلش تشتغل التوزيع الموسيقي. أشكركم وربنا يوفقكم، ولا تنسون السبسكرايب والشير والفولو. إن شاء الله نلتقيكم بحلقات أخرى. معكم الموزع خاتشيك آدم.